اسمي رودينا خولدية، شعبة اقتصاد تصرف. اليوم عدينا فلسفة، جيتنا سهلة مش صعيبة برشا، خدمنا ça va. وغدو نعديو ال principal نتاعنا معناها l'économie، ça va. اسمي فراس الجاوي. devoir جي عادي على الاخر، قلت نص عام ça va، ساهل، ما في حتى صعيب. أنا فراس سليتي، شعبة علوم تقنية. اليوم devoir الفلسفة كان في المتناول، يعني الحق سهل، ما كناش نتصوروا يعني باش يجيبونا devoir كيما هكا، وان شاء الله بقية الدفوارات يتعديو كيف ما devoir اليوم، ان شاء الله ربي ينجح. كيفاش كان ال devoir؟ روعه، parfait. الحمد تحس ماشي ça va. كل شيء لاباس بفضل الله. ان شاء الله.